واقعة غريبة جدًا في الحقيقة. الفيديو اللي حضراتكم شايفينه ده هو لحصان. طبعًا بعد إنقاذه الحصان ده فوجئ مواقع التواصل الاجتماعي أو رواد مواقع التواصل الاجتماعي في الإسماعيلية بصورة منشورة للحصان ده في وسط أكوام من الزبالة في منطقة أبو آدم في نطاق قرية نفيشة في الإسماعيلية. في الحقيقة اهتزت مشاعر الناس وتداولت الصور بتاعة الحصان وهو مرمي بيعاني، واضح إن هو مريض، واضح إن هو جعان، بيعاني داخل مقلب القمامة. في الحقيقة بمجرد انتشار الصور زميلتنا العزيزة الأستاذة إنجي هانم هيبة مراسلة صدى البلد يعني تأثرت بشدة في الحقيقة وانتقلت إلى مكان الحصان وأبلغت عدد من المسؤولين لإنقاذ الحصان. وبالفعل حد من رجال الأعمال المحترمين أرسل سيارة على الفور وتم نقل الحصان من مقلب الزبالة إلى مزرعة خاصة هو بيمتلكها. وبدأ في علاج الحصان وبدأ يحط له أكل. والآن الحمد لله تم إنقاذ هذه الروح. احنا بنقول هذه الروح. الرفق بالحيوان ده من مبادئ ديننا الحنيف الدين الإسلامي، والأديان كلها في الحقيقة بتدعو إلى الرفق بالحيوان. يعني المعلومات الأولية بتقول إن ده كان حد من العربجية اللي هم بيستخدموا الحمير والحصان في نقل البضائع تقريبا. يعني مش قادر يجيب له أكل، مش قادر يعالجه، فراح جاي سايبه في كوم الزبالة بدون أي رحمة طبعا وانصرف. طبعا حابب أشكر الأستاذة إنجي هبة زميلتنا الصحفية محترمة واللي تفاعلت مع الموقف يعني بسرعة وتم إنقاذ الحصان. ودي دعوة لكل الناس في الحقيقة. يعني الدابة دي لا تنطق، أي دابة قطة كلب حصان حمار دي لا تنطق، ربما تكون طريق الإنسان إلى الجنة. زي ما الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك امرأة دخلت النار في هرة في قطة، يعني حبستها لا سابتها تاكل ولا سابتها تمشي. فيعني لنا في رسول الله عليه الصلاة والسلام القدوة الحسنة. طبعا يعني هي رسالة لكل الناس اللي يشوف حاجة زي كده في أي مكان يرفق بالحيوان، ربما تكون هي المنجية وتكون سبيله إلى الجنة. عايز أشكر رجل الأعمال المحترم في الحقيقة اللي زي ما حضراتكم شايفين الحصان عاد للحياة من جديد ويمكن بياكل في الفيديو زي ما حضراتكم شايفينه. يعني هي دي أخلاقنا ودي قيمنا اللي إحنا المفروض نحافظ عليها دائما وأبدا. بشكر حضراتكم، كنت معكم الصحفي هاني عبد الرحمن.